هلو بنات، صباح الخير، شلونكم؟ هذا الجو اليوم باردة باردة. شوف لكم من هناك. حطيت هذولا على مود لا يوسخ الكلب اللي هذا اللي قاعد، لانه دا يروح برا بعد ثلج بهدله. زين، اليوم يعني شوية شمس طالعة، بس يعني درجات الحرارة تحت الصفر. زين، شو راح نسوي؟ راح اطبخ بامية واسوي بقلاوة. ماني قاعدة بالبيت وفلة، من تقعد بالبيت تحوس. المهم جبت هاي عجينة البقلاوة، هاي طلعت هيجي، هسه لازم تموع زين يلا اقدر اسويها. وهذا اللي زبد، اللي هو يعني مو زبد، شوفوا هذا مو زبد، يعني مو كلش قوي. نقعت التمن، سوي تمن. هاي بامية حطيتها تفور، احط لها معجون. نسوي الغدا من وقت، اخلص منه زين، بعدين اسوي هاي بقلاوة، احطها بالهاي. مو بقلاوة هسه تشوفوها، يعني مو هيجي، مو هيجي، لا غير شكل. المهم فشنو اني ليش اسوي بقلاوة؟ لانه كان عندي جوز من ايام الكليتشة زايد، طبعا حلو بهيل وبكل شيء. اشتريت فستق، هسه كله دقدقته بالهذا الشوبك، بالشوبك هسه كله دقدقته، شوفوا صار ناعم. اخبطه ما اعرف اخبطه، لا ما اعرف راح اخبطه لو لا، ما اعرف، ما يعني ما اعرف شو اسوي. المهم يمكن راح اخبطه لان هذا بيه شكر، هذا ما بيه شكر. وهذا جوز الهند اذا بقى اسوي وحده جوز الهند، ما اعرف شو راح يطلع. المهم وهذا هو زبد موعته هنا هيجي زين. ها طبعا هاي من ايام العيد اشتريته على مود نبني هذا البيت، وما حد طخه ولا هاي ولا لهم دخل. يقول ماما انتي سوي، وبقى فاليوم من نروح يم بيت اهلي اخلي البنات، بنات اخويا يسووه، هم بعدهم صغار يقدرون يسوون يبنوا زين. وظل بهذا الجو اظل اسوي حلويات. هذا كيك بقى كلش طيب طلع زين، بعد عندي كيك بالثلاجة. المهم خليكم وياي. ها طبعا المي والشكر اللي على البقلاوة اني ما اسوي لانه كله شكر، فاشتري هذا جاهز vanilla syrup كلش طيب هذا، حتى ينحط على القهوة. بنات هذا اخذوا له screen، ينحط على القهوة بدال الشكر هيجي، بس ترشيه عليه، يعني مثل ماء ورد بس حلو، وفانيلا مو ورد يعني زين. ها هاي دا انتظرها تموع، شوفوا شلونها تخبل العجينة، طبقات رفيعة. واو، بس اشوف لكم شلون راح اسويها، خليكم ويانا. هذا المنظر من هنا زين. اوكي يلا بنات.